السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ويعجبكم هذا الفيديو اللي جبت لكم اليوم، خاص بالجلابه المغربية الاصيلة فيما يخص الطرز او التنبات او السفيفه او الراندا. المهم موديلات غادي ينالوا الاعجاب ديالكم، انا متاكدة، لحقاش موديلات زوينين الصراحة عجبوني وشاركتهم معكم. نتمنى انهم حتى نتوما يعجبوكم، وما تنساوش ال partage وال like والاشتراك. اللي مازال ما اشتركت في القناة اشترك فيها، واللي مازال ما دارتش like دير like في القناة. المهم كيف ما كتشوفوا الجلابه اللي دازت راه ما هضرتش عليها، غادي توليو تلقاوها ان شاء الله في الفيديو. وشوفوا لي هاد الجلابه هذه هي والقميص ديالها، يعني جلابه في اللون الاحمر، جلابه في اللون الاسود ومخدومه باللون الاحمر، سمحوا لي، يعني كتقدي لها شال في اللون الاحمر باش كيجي مناسق مع البياسه. وكيف ما كتشوفوا هاد الجلابه هذه بالطرز، طرز الرباطي، جاية رائعة، جاية زوينة صراحة. شوفوا الكميمات كيفاش مخدومين. شوفوا لي عاوتاني هاد البياسه هذه صراحة واللوينات اللي داخلين فيها جاية راقية حتى هي وزوينه. يعني هاد الموديلات ديال اليوم اغلبية فيهم الطرز، طرز الرباطي كيف ما كتشوفوا جاي متقون، جاي غزال وانيق وفي عين عقده. شوفوا العقيدات كيفاش متقونين، الخدمة نص طوق وفيها دوك الرشيمات هابطين حتى لتحت. شوفوا كي جايين حتى هما، جايين زوينين. الفتيحات كيفاش مخدومين، تناسق في الالوان، واخا داخلين في هاد اللوينات هادو ولكن جاي الصراحة جايين زوينين مع اللون ال gris. الاتقان في الخدمة، الخدمة بالطرز باليد ماشي بالماكينه. منبتين بهاد الحجيرات هادو، دوك الوريدات منبتين بالحجيرات العقيق. شوفوا القب حتى هو اللوينات اللي داخلين فيه والتصديريس اللي باش مخدوم والسفيفه باش مخدومة، صراحة الجودة. شوفوا الكميمات، شوفوا الاتقان في الجودة، شوفوا الاتقان في العمل. جاية خدمة صافية ونقيه، تلبسها المراة كيف ما تنقولوا بوجهها احمر. جلابه ديال جلابه، هذه جلابه اللي كنحط لكم دائما جلالب نسائية، جلابات تاع العيالات. قولوا لي راهم باينين غير هضرتوا صافي. المهم شوفوا لي هاد الجلابه هذه في الاسود، جاية مخدومة بالراندا خفيفة هابطة حتى لتحت، ولكن الخدمة كاينه في الجناب وفي الكمام. شوفوا الجناب كيفاش مخدومين، وشوفوا حتى الكمام تا هما متقلين ومع بليغة اولا سبيبيط، صراحة كيجيو رائعين تا هما بالطرز. شوفوا لي عاوتاني الطرز هنا في هاد الجلابه هادي كيفاش عامل، يعني الطرز مع الخديمه ديال التضريس مع نص طوق كيف مخدوم بالعقيدات. شوفوا الكميمات، شوفوا الجناب بالطرز. يعني هنا هاد الموديل هذا تا هو مخدوم بالجناب ديالو، الفتيحات والكمام هما اللي مخدومين بالطرز. شوفوا الاتقان في الجودة، الاتقان في العمل. كما كتشوفوا الخدمة هي هذه، شوفوا يعني ما كاين لا روتوش لا والو، يعني الخدمة الصراحة الجودة تبارك الله على اليدين اللي خدموا هاد الجلابه هذه ما شاء الله. صراحة موديل رائع، نتمنى حتى هو يعجبكم. انا صراحة عجبوني هاد الموديلات كاملين اللي شاركت معكم. شوفوا لي عاوتاني هاد اللوين هذا والطريزات اللي داخلين فيه، لا في الجناب وفي القب وفي الكميمات. شوفوا طريزات خفافين، ما الموديل ما تقيلش، موديل خفيف اللي ما كيبغيوش داكشي ثقيل. صراحة زوين هذا الموديل. وشوفوا لي هاد البياسه هذه بالراندا، اللوينات اللي داخلين فيها هاد البياسه هذه deux pièces، يعني جلابه بالقميص ديالها. القميص الاغلبية الخدمة اللي في الجلابه هي اللي داخل فيها اللون تاع القميص. شوفوا لي عاوتاني هاد اللون مخدوم بالصقلي الصم. شوفوا هانتوما الكمام كيفاش مخدومين والخدمة نتاع المعلم صراحة في الجنيبات ونص الطوق حتى هي الخدمة غزاله صراحة. يعني نتمنى انها تعجبكم. شوفوا لي العقيدات راهم مخدومين، يعني ما يتحلوا ما والو، الخدمة الجودة في العمل. العقيدات ما تخافوش منهم يتحلوا واخا مخدومين تا هما بالصم. شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل هذا صراحة جاي غزال تيحمق، حتى هو الطرز مطروزين الكميمات كيف ما كتشوفوا، ونص الطوق حتى هو مخدومين، ونص الطوق مخدومين تا هما بالعقيدات وفيهم الطرز. الطرز كاين كيف ما كتشوفوا في نص الطوق وفي الكمام، ما كاينش الطرز في الفتاحي، فقط نص الطوق والكمام باش مخدومين. شوفوا لي عاوتاني هاد البياسه هادي الموديل حتى هو كيف ما كتشوفوا منبت، جاي راقي حتى هو جاي زوين. الكميمات شوفوا كيفاش مخدومين. الموديل كله جاي راقي وجاي زوين. المهم الموديلات اللي جبت لكم كاملين صراحة راقيين وزوينين، انا متاكدة انهم غادي يعجبوكم لحقاش انا عجبوني. شوفوا لي عاوتاني هاد الخديمه هادي اللي في الكميمات ونص الطوق وفي الدورة نتاع الكمام حتى هي فيهم الخدمة، وفي الجناب شوفوا الجناب كيفاش مخدومين، جيت الفتحة. شوفوا لي عاوتاني هاد الجلابه هادي حتى هي موديل راقي، موديل زوين، واللوينات اللي داخلين، والثوب بارد، الثوب صيفي تخوش منه ما تقيلش، الخدمة في نص الطوق صراحة جاية غزاله، موديل زوين. شوفوا لي عاوتاني هاد اللوين هذا، هاد ال orange كي داير، يعني الكميمات، وشوفوا الفتاحي حتى هما مخدومين بالطرز ونص الطوق حتى هو، يعني جاي صراحة زوين بزاف. هاد الجلابه هادي فيها كيف ما كتشوفوا نص الطوق حتى هما، فيها الخدمة نتاع المعلم في الطوق. نتوما شوفوا هاد الخدمة هادي صافية صراحة في الكميمات وكاينه في نص الطوق. المهم الموديلات ديالنا كاملين راقيين ورائعين. شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه هادي بالتنبات في نص في الطوق وفي جهة ديال الكتاف. شوفوا البليغة مع من لابساها، كاملين الموديلات كيف ما قلت زوينين وراقيين. شوفوا لي هاد الجليبه هادي في الازرق والطرز اللي داخل فيها في الكمام وفي نص الطوق. شوفوا الموديل زوين صراحة حتى هو. موديلات بغيتو تخدموا بحالهم يعني ولا تبارطاجيوهم مع الخياط اللي غادي يخيط لكم، فقط سكرينيو الموديل اولا تبارطاجيو الفيديو مع الخياط اولا الخياطة، فقط تعزلوا الموديل وتخدموا عليه. ولكن خاص الخياطة تكون ولا خياط يكون فنان في الخدمة. الموديلات كاملين صراحة واحد كيحنت في واحد، كلهم صراحة زوينين. نتمنى حتى نتوما يعجبوكم كيف ما عجبوني انا. ما تنساوش ال like البنات، الله يرضي عليكم باش القناة تزيد تكبر، راها غادا شوية بشوية كتكبر بيكم الحمد لله. المشاهدة راه جاياني تبارك الله من 4 ديال الدول شكرا لكم بزاف. حاليا يمكن 4 ولا 5. المهم ما كنخليو حتى خويط باينة ولا شي حاجة، تنخدموا كلشي تنتقنوا كلشي، ما تتخرج اللبه ولا تتخرج مفينيه، وهي هذيك يعني باش تعجب ال client. هاد الجلابه حتى هي بالراندا خفيفة صراحة، نتوما عارفين الراندا ما عمرها ما كديموضه، الراندا دائما كتبقى ال top هي الاولى. كتشوفوا الجودة في الخدمة نتاع الراندا واللوينات اللي داخلين في الكمية، شوفوا التضيرات في الكميمات. deux pièces حتى هذا الجلابه بالقميص ديالها، بغيتي تلبسيها بوحدها، بغيتي تلبسي مثلا القميص هكا الا جا عندك شي حد، اولا الا مشيتي لشي مناسبة تحيدي الجلابه وتخلي غير القميص هكا قفيطين خفيف. المهم الموديلات ديالنا هما هادو، نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، ولا ما عجب ولا عجبوكم ما تنساونيش ال like والاشتراك وال partage مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء. الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم، مع السلامة. ما تنساوش ال like والاشتراك البنات وتفعلوا زر الجرس. الى اللقاء.